هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ فيديو جديد من قناتي. أنا طفي هذا. المهم ما عليكم، بالغرفة لان جاي تحول غراضي هسه ما تشوفون غلس لان عندي بعدين شغل. المهم تعالوا نشوفوا الفيديو لان مخرجنا حضر لنا فيديوهات كلش حلوة. تعالوا نشوفها، يلا نبدا اول فيديو. Forget about my hair، راح ازين وجهي. قررت اليوم اني اسوي TikToks وافتح الجوال هذا، خليه كذا snap وتشوفون خلف الكواليس وش اسوي. يلا شباب، نشوف شو تسوي، ايش راح تسوي لنا، شنو هاي؟ Listen، انا بالعادة لما اصور تيك توك اصورها وخلاص، ماني من النوع اللي اصور، بس مرات تصير اشياء، ف I don't know، خليكم معي، ليش لا؟ جوال هنا وجوال هنا. والله نشوف شنو الانجاز اللي راح تسوونه. مغيرات كثيرة بالاغاني اللي اختارها، بيطلعون مرات like عيب، بس اي شيء يروح viral يا baby نسويه، اي شيء لل viral. انا قد سويتها بكثير تيك توكاتي، بس قلت خليني اسويها مرة ثانية. شباب، بس انتبهوا لي، الحركة راح اسويها، لا لا لا، ما معقولة. شفتوا الحركة؟ شفتوا ولا لا؟ كمل كمل الفيديو كمل. شفت هذيك شنو؟ اسمع، تضحك. شباب، شنو شلونكم؟ لابسة bra بهذا اللون. هدي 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 هدي، على كيفك. برتقالي، حلو برتقالي، ما ادري مبينة ولا لا، بس لان قلت مع النور صار شفاف وما كنت لابسة تحت. شايفة بنتي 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 البسي تحت. I can post it، but you know what، خليني اسوي واحدة ثانية. اول فيديو سالب 50 تحت الصفر. شباب، يعني ترى لا تعليق، خلينا نقيم الفيديو. كمل، كان نشوف. شيء. ايه. مو موجود عند اي بنيه. يعني هسه انت تملكين شيء مو موجود عند اي بنيه، صدق؟ اتحدى. يعني تحدي نفس البنات؟ اتحدى كل البنات. شباب، شنو هاي؟ شنو الشيء اللي هي تملكه ما عندها شيء؟ بنات، قولوا لنا شنو هاي الشيء؟ هاي مو حالة هاي، هاي منو هاي؟ خليني اعدل لها شوي. تمام، احكوا لي بالتعليق، شوفوا شنو هي سالفة هاي. واحد منكم يقول له تراني مسودنة وخبله، اروح اقتحم بيته لو خطفه. تخطفين يا حظي، شو تخطفين؟ لو يشوفك وين ينهزم. وكله دور ما تخبل، تهينه وحامضه وتقتل. قلت لك تريد تقتله من الاخير. طماطم. بالكم شباب، اي واحد لا يتقرب له. خلينا نشوف الفيديو اللي ورا لان شو قيمة -10. وين baby، انا اليوم بالزيونه. شباب، قبل لا يكون الفيديو ترى هذا اعلان، الله الله، خلينا نكمل نشوف شنو هذا الاعلان. شارع الربيعي، هذا الامير مول. Baby baby، انا ضايجه واريد شباب، اذا انتقدها على لبسها راح يقولون لبس، لا هو لبس مال، لا هي حركات، لا صوت، شنو هاي الاعلان؟ مقتنع هذا بنفسه اللي مسوي الاعلان؟ يعني انت مقتنع بهيك نماذج؟ كل ما تحتاجه المرأة العراقية والعربية. Baby، وين اروح وين؟ وين؟ لك بس. تعالوا وياي خل اروح. هذا لبس؟ هذا بربك لبس؟ Oh my God. هي والرصيف سيت تقول. ايش baby؟ baby. Oh my شنو هاي؟ God. همسات، عرائس، ملابس، أحذية، حقائب، رياض. baby، كل ما تحتاجه المرأة العراقية والعربية يوجد هنا. خلاص خلاص. ليش يخبل؟ شنو لو هي ايش تسوي؟ بجهز روحي because أنا عروسة. خلاص خلاص baby، نام شوي. لا شباب، لا، مستحيل مستحيل اكمل شباب. وهذا عود ترى ينشرونه عام والله الله، يعني ما بالكم. يومهم غير شكل. اسمع. تشوفي Victoria's Secret مبدعة، كله original. خلاص خلاص baby، بعد pink يقهر. شباب، ترى اني يعني غوشت لان اطفال جهال جاي يباوعون الفيديو، شلون اليوتيوب يحضرنا. يقهر يقهر. من ورا هيج نماذج. شباب، ما اقدر اكمل، سالب 100. الوقت اللي انتم كنتوا شباب، هاي نصيحة من هاي البنية الحلوة، نشوف شنو راح تنصحنا واخذ عبرة. شوف شو تقول لك، يلا. الوقت اللي انتم كنتوا نايمين بيه انا كنت اشتغل. الوقت اللي انتم كنتوا تلعبون فيه وملتهين بامور تافهه بالحياه، لا شغلتكم الحياه، انا كنت اشتغل وادرس وموازنه بين حياتي وعملي، واشتغل على اسمي ومحافظه على اسمي وعائلتي، وخليت اهلي يفتخرون فيا وبشهادتي. اول شيء انت منو؟ ترى ما عرفتك. ثاني شيء تشتغلين ما تشتغلين، شنو تشتغلين يعني؟ ما قلتي شنو شغلك بالضبط. تشتغلين ما تشتغلين هذا الشيء راجع لنفسك مو لي، وانا شالي باهلك؟ والله ما اعرف شو احكي. غلس، غير فيديو رجاء، لا تطلع لي فيديوهات، طلع لي فيديو حلو. يا ستار يا ربي، شنو هاي؟ مياو. شباب، شوف، كمل الفيديو، شوف شنو تاليها. سمعتوا؟ ترى حتى المصور جاي يصورون يضحك عليهم، يعني ما مقتنع بيهم ايش جاي يسوون. طيب شباب، شوفتكم هاي الصورة؟ خليني اجيبها. هاي الصورة جديدة سويتها من الجامعة. طيب، رأيكم حلوة لو مو حلوة؟ شمس اسمك الحقيقي؟ أول مرة حد يسألني هالسؤال. لا، أحس شمس يمثلني. شباب، يعني شفتوا هاي اختلافية؟ يعني بالبداية حكت بصوتها الطبيعي، بالأخير قامت تنعوص. لك انت شنو انتي؟ فهميني انت شنو؟ ظلي على صوت طبيعي، يعني كل ساعة غير، ايش السالفة؟ هاي مو صوت هبل، صوت نعوص. شنو؟ انت منو؟ الشمس تعطيك نور. تعطيش نور؟ هذا النور. تعطيك حرارة. طيب، خاف بردانة، دفوها ابويا. تعطيك دفء، تعطيك فيتامين، بس ما تقدرين تقوليها. نفس الشيء، أنا أعطيك كل شيء. كل شيء؟ بس لا تقدرين تلمسيني ولا تقدرين توصلي لي. اي، مو دخان، دخان ما حد يقدر يلمسك. استغفر الله. سم سم، والله سم سم. المهم شباب، عيد الحب تعرف اكو واحد ينطي هدايا، نشوف حبيب القلب شو منطيه هدية. شيء بسيط يعني. شيء بسيط. ticket بس على جزيرة بالي و بالي. ranch 25، لأن رايحة ما دورتها. ranch، ما قايل شيء، تاهو، ranch، فلوس فلوس، هاي مين الفلوس؟ شباب، ما اعرف شو يحكي يعني الصراحة، حتى تعليق ما له واهف، يعني انت جاي بس هدي هدي بلا شوي، كمل الفيديو. بابا، هنا الشهامة، هنا الرجولة، اسمع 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 اخوها. حوراء شنو، مخلصة، خريجة؟ أنا أول متوسط وبطلت. ليش بطلتي؟ yes، بسبب أخوي، يعني مشاكل شوية معقد. يعني ما يخليش تطلعي؟ إيه، ما يخلي. خطيه، اخوها ما يخليها تطلع، يخاف عليها، حقه. هسه هو بالدوام، طلعت أصلا. الله، شنو التربية؟ اخوها بالدوام طالع. كمل. هسه حاليا تشتغلين لو قاعدة؟ إيه، اشتغل coffee. شنو؟ تشتغل شنو؟ عيد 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 شوية، رجع لي ورا. قاعدة؟ إيه، اشتغل coffee. تشتغل coffee، تشتغل coffee، واخوها يخاف عليها ما تطلع، وهي اخوها بالدوام وطلع. شنو التناقض بالموضوع؟ خلينا نكمل. دوامك من وين؟ الساعة 6 11:30. الساعة 6، يعني 6 المغرب ل 11:30. يعني أحسها صعبة الشغلة ال coffee للبنية. اي، وقت يعني وقت هواية ياخذ وقت. اخوك وينه؟ توج قلت اخويا ما تخليني اطلع. بنفس الوقت، اي، هاي بال coffee انا قاعدة، كان جابت coffee، يقول له روح اقعد يم هذا الشخص، رحت قعدت يم هذا الشخص، كان يقول لي قوم، فهذا الموقف كلش محرج إلي. طيب. اليوم يستغلون البنية، بتشتغل بمكان، هذا هو استغلال، يقول لك يعني احنا نعطيها فلوس، لازم مثلا نستغلها وهاي السوالف، كل شيء مقابل شيء هذا الوقت يعني. الله اكبر، لك اخوها راح اقوم اغني، المايك ما يشتغل شباب. يا اخي، كمل كمل. طبعا الدراما خلصت، بس متورطة، ما اعرف شلون اضبطهم. حتى نص الشباب احد انتبه، الدورمة، شباب تبغى الدورمة. ليش؟ شباب، علموها شلون تقلب الدورمة، فدوا روح لكم. شلون احطها بعدين؟ شلون اضبطها؟ خطير، وين شنو؟ قلبتها، دمرتها. اي، ما اعرف اسويها، ما اعرف، احاول، ما اعرف شلون اقلبها. كلنا نبكي الدورمة. شباب، هذا الفيديو من نوع آخر، كمل الفيديو، خلينا نكمل، هذا الفيديو حلو، خلينا نكمل الفيديو. من بغداد، كان خالصة، والله ما أعرف اسم الكرمية، كرمية بالكرة، ما حافظة اشتري. الحين النزاك ترتيب، ملابسها محترمة، يعني بنية حبابة مبينة، بنية الحبابة مبينة. خوش حج الشباب وياي، خلينا نكمل اللقاء. هي بالكرة، اي، الكرمية كلش حلوة. ها، اي، شايفتها أنا صدق والله. اي، مو تدري، يعني انت عايشة بيها بيت كذا بالصدق. المقدمة عود هنا تصير كلاوتشية وتريد تضحك البنية. ابوي، ايش بيك؟ البنية محترمة نفسها، ما تعرف الكرخ الرصاص، وش السالفة؟ واذا ما يعني كمل. ايه اكيد، لا، رايحة لها من مرة، شلون خيتي، مو قاعدة بيها؟ اي، قاعدة بيها، مو قاعدة، رايحة لها يمها، وين يمها؟ بعان بالتاجي، مو قريبة عليها؟ قريبة، ايه. بدي يقولون يعني مكانك كذا، يقولوا له وين؟ يقولون يم الكاظمية. تحقيق، تمام. okay، ايش قد عمرك؟ 14 سنة. شطر. شفتوا؟ 14 سنة، ترى نفسها تحكي بهدوء، بس المقدمة تصير كلها وشي تريد تضحكين البنية. شو السالفة ابويا؟ شو الحياة؟ طموحي، دراسة خلينا نقول، حياتي مثلا، طموحي أعيش حياتي. هي تريد تعيش حياتها. نميز حياتنا عن الثاني. أي دراسة فينا نقول. شلون كان العيد وياك؟ حلو. سويتي اول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم، يوم خلص شو سويتي؟ إنه اسمه طلعت ويا أهلي. وين رحتي؟ مثلا هو طلعت مثلا جزيرة سياحية ويا أهل المطاعم مثلا، ويا قرايبنا. اكثر شخص تحبي بقرايب؟ أكيد هم كلهم. كلهم تحبي. أسئلة تافهة. اكو واحد يجي يسأل سؤال يقول له منو تحب بقرايبكم؟ ايش بيك بويا؟ وما يقول لك والله احب عمي ما احب خالي، احب عمي احب خالي ما احب عمي، احب عمتي ما احب خالتي. شو السالفة؟ بويا مو هيجي. تعبت شباب، خلوني اقوم. ما عليكم الهوسة، مثل ما قلت لكم خلونا نقوم، صارت حارة. شباب، عندنا اخر فيديو مثل ما قلت لكم. وقف، خلينا نرفع هذا شوية. تمام، يلا نقول يلا. انا اصلا مكتوب بجنبي عاشق النساء. بس اسمع اسمع ابو الحب اسمع، يلا كمل عاشق النساء، نشوف ايش بيه. بق بق قرصتني منه. بس انا ما ارد عليك، اقول لك تقول واحد صادق اختك، يعني حقاب سلبيه زعل فينا. لا عادي، ما صادقها وتزوجها. اسمع، بالعادي صادقها. شد لك، ما عندي قرون، شد لك هذني، واحد ستيل واحد صافون. اكثر من 3. انا كل جمعه هنا بشارع الفراهيدي. كل جمعة. انتظر حبيبتي، لان بس الجمعه تقدر تقشمر عليها هنا وتجي هنا، وانا اجي كل جمعه. والله طاح حظك وحظ حبيبتك همي على هاي الخلقة. حتى اشوفها. اي والله بعدين انتظر حبيبتي، واذا تحب انتظر وشوفها. هسه هي حاليا جاي تقنع باهلها، بعد ربع ساعه يمي. واذا ما قنعوا هذا تموت؟ قاعد تذكر رساله، قالت جايه بالطريق. صحيح. والله المقدم لازم هاي المايك، لازم هو ما مقتنع بنفسك، لك ما مقتنع بيك، جاي يسلك لك يقول لك اي ماشي، ما يريد يخرب اللقاء. اذا ما يجي الشهر. حسبي الله ونعم الوكيل. عليك وعلى اهلك. عليك وعلى اهلك، اي والله. انا اصلا والله حسبي الله عليك وعلى المقدم وعلى هاي النماذج. شباب، قرصتني بقلي. المهم شباب، لهنا انتهى الفيديو، اتمنى يعجبكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. ان شاء الله الفيديو عجبكم، ان شاء الله نجدد هاي شوي شوي، بس خلي تصلني، عندي هواي شغلات بعد نكملها ان شاء الله. لهنا انتهى الفيديو، اتمنى يعجبكم.